بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله يفتح عليك. بارك الله في ليلتك وبهجتك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. الله يخليك يا عيني يا بنت. الله أكبر. ايوه يا عيني كده والله. بركة النهارده بركة. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لا مثيل لا مثيل في الدنيا لا مثيل في الدنيا. جزاكم الله ببركة الله تبارك وتعالى. ربنا اداك نعمة خالصة. الله يخليك. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. سبحان الله. والله كنا عاوزين كده والله العظيم. فأما اليتيم فلا تقهر الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله